C'est le parfait, c'est le paradis. Donc ما عليه، ما عنده حتى excuse l'élève sauf انه يقرا، sauf انه يخدم، sauf انه يجيب معنا résultat. السلام عليكم، مرحبا بكم. عادل بلغوثي، استاذ تعليم ثانوي مميز درجه استثنائيه، خبره 27 سنه، donc تعليم ثانوي، donc منهم presque 25 سنة بكالوريا. المادة هي فيزياء bien sûr، physique chimie. Tout simplement من غير مفاضله، معناها ما ثمش مقارنه، ما ثمش شكون خير من الاخر. اذا تقييم اكاديمي كمنصه تربوية ذات خبره والمنصه الاولى، donc تعرفت بالخدمات نتاعها، donc وال contenu الموجود للتلميذ و disponibilité الموجوده، هي حبذا انه يكون الشيء هذا في وسط قسم. Donc الاساتذة اللي هما تعرفت بهم المنصة اكيد جدا واغلبيتهم موجودين في وسط ال lycée. Alors لهنا donc مش نزيدوا الاضافة ال contact direct مع l'élève، وما ادراك ما ال contact direct. L'élève مش تولي تتفرجوا وتشوفوا وتحسوا وتحكي معاه وتنصحه وتقدم مباشرة المعلومة ويكتب قدامك وتصلح له وانت واقف معاه، وهنا وين مش يصير الفارق. Donc من غير مفاضلة، إذا تقي أكاديمي كمنصة هي رائدة وهي الأولى في البلاد وهي اللي تقدم في الخدمات على مستوى افتراضي، bien sûr lycée تقي أكاديمي مش يكون هو الأول، أما لكن مش يقدم الخدمة مباشرة للتلميذ. هو التعليم العمومي توا في الوقت الحالي افتقد لشكون؟ افتقد لل ambiance اللي كان عايش فيها التلميذ قبل. لكن التلميذ l'encadré، وقت اللي يدخل هو في ال lycée يلقى l'encadrement donc de la personne، المدير والقيم والخدام. افتقد l'encadrement. هنا تقي اكاديمي سكول مش يقدم روحه كمعوض للشيء اللي خسرناه، donc مش ينكادري l'élève. توا كي نحكوا نحن على l'infrastructure الموجود في ال lycée، c'est luxueux، c'est parfait، c'est 18 étoiles، donc c'est parfait comme ambiance، lycée spacieux، des salles de classe spacieuses، donc التلميذ عنده خارج، donc الساحة واسعه، verdure. Alors كي ندخلوا القسم نلقى، باش نلقاو صاله واسعه، باش نلقاو تابلو، باش نلقاو ordinateur، باش نلقاو laboratoire complet، que ce soit physique ولا sciences ولا technique. Donc لهنا l'élève c'est le parfait، c'est le paradis. Donc ما عليه، ما عنده حتى excuse l'élève sauf انه يقرا، sauf انه يخدم، sauf انه يجيب معنا résultat. لان افتقدنا حتى احنا كاساتذه، افتقدنا لل ambiance، que ce soit sociale والا donc matérielle في وسط ال lycée. Donc احنا نشوفوا فينا لقينه في وسط ال lycée. Donc l'élève من هنا مش يلقى روحه في وسط ال lycée هذا، donc الناس الكل حاضره باش تقدم له شنو يستحق، وهذاك اللي هو شنو المراهنة على l'élève. L'élève راهو مش جاي لل privé ولا باش يقرا باش يلوج على moyenne ولا يلوج على note. راهو l'élève في وسط ال lycée توا افتقد كل شيء، افتقد لشكون يربيه، شكون يتلهى بيه، شكون يحكي معاه، شكون يضحك معاه، شكون يتلهى بحكايته، شكون يتلهى بمشكلته. L'élève نتاع اليوم تنجم تحكي معاه في المواضيع الكل ومحليه ويقعد يسمع فيك ويقعد مركز معاك، وهو في حاجة لشكون يعطيك الخبرة ويعطيه ينصحه. C'est هو عنده قراره في حياته، اما لكن حاجته بالمرافقه، والشيء هذا فقده l'élève. Donc normalement l'élève اللي جاي راه مش جاي كان يقرا. هذا اللي نحلم به انا كاستاذ، اللي انا نهار اللي دخلت نقري لقيت des générations قبل. جيل اليوم عنده وين يعوض. جيل قبل جاني انا باش يقرا عندي، باش يتعلم من عندي، باش يسمعني، باش يحبني، باش يتفاعل معايا، شوف فيا كبير وشوف فيا بوه وعمه وخوه الكبير وكل شيء. L'élève نتاع اليوم هرب علينا، donc هرب، ما عادش ولا ليه بحوايج اخرى. L'élève ولا يشوف فيك كآلة تقدم في درس، donc اللي هو هذاك الغلط اللي في وقتنا تو. هذا مني انا، هاني انا مستعد باش نقدم هذا، وان شاء الله نلقى l'élève اللي هو قادر ولا يحب يتقبل الشيء هذا، وان شاء الله هكا ربي يوفقنا نحن الزوز، l'élève وانا. النصيحة اللي تتقدم لل élève باش ينجح في شنو يقرا ال physique. Physique نحن رانا نقريو phénomène، ونقريو formule، ونقريو unité، ولهنا on va le pratiquer sur un exercice. L'élève راهو essentiellement ال physique c'est du cours، ومن بعد application du cours، ومن بعد il sera testé sur le cours. Donc l'élève physique يحب خدمة كل يوم، ماهيش matière ما تنجمش ترقدها. Donc لهنا physique يحب مواكبه، مراجعه، tu lâches pas. راك ال physique تخلي 3 jours، 4 jours بعيد عليه، بعيد عليك، زيد هو يبعد عليك 4 jours. Donc لهنا معلومة اليوم تراجعها غدوه، وبالخدمه رانا نوصلوا نحفظوا حتى comment résoudre l'exercice. Donc il faut travailler tout simplement. Physique c'est du travail، خدمة كل يوم وخدمه كل وقت وخدمه ديما. Donc ال résultat donc elle est automatique، elle est automatique.